لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. هو الله الذي لا إله إلا الله. هو الله الذي لا إله إلا الله. هو الله الذي لا إله إلا الله. الرحمن يا الله، الرحيم يا الله، المالك يا الله، القدوس يا الله، السلام يا الله، المؤمن يا الله، المهيمن يا الله، العزيز يا الله، الجبار يا الله، المتكبر يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الخالق يا الله، البارئ يا الله، المصور يا الله، الغفار يا الله، القهار يا الله، الوهاب يا الله، الرزاق يا الله، الفتاح يا الله، العليم يا الله، الكبير يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الباسط يا الله، الخافض يا الله، الرفيع يا الله، المعز يا الله، المذل يا الله، السميع يا الله، البصير يا الله، الحاكم يا الله، العدل يا الله، اللطيف يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الخبير يا الله، الحليم يا الله، العظيم يا الله، الغفور يا الله، الشكور يا الله، العلي يا الله، الكبير يا الله، الحفيظ يا الله، المقيت يا الله، الحسيب يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الجليل يا الله، الكريم يا الله، الرقيب يا الله، المجيب يا الله، الوسيع يا الله، الحكيم يا الله، الودود يا الله، المجيد يا الله، البعيد يا الله، الشهيد يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحق يا الله، الوكيل يا الله، الكبير يا الله، المتين يا الله، الولي يا الله، الحميد يا الله، المحصي يا الله، المبدي يا الله، المعيد يا الله، المحيي يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. المقيت يا الله، الحي يا الله، القيوم يا الله، الواجد يا الله، الماجد يا الله، الواحد يا الله، الأحد يا الله، الصمد يا الله،
القادر يا الله المقتدر يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله المقدم يا الله المؤخر يا الله الأول يا الله الآخر يا الله الظاهر يا الله الباطن يا الله البالي يا الله المتعالي يا الله البر يا الله التواب يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله المتقين يا الله العفو يا الله الرؤوف يا الله المالك يا الله ذو الجلال والإكرام يا الله يا الله المقسط يا الله الجامع يا الله الغني يا الله المغني يا الله الماني يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الزاهر يا الله النافع يا الله النور يا الله الهادي يا الله البديع يا الله الباقي يا الله الوارث يا الله الرشيد يا الله الصبور يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.